بينما أقود دراجتي وأقطع هذا المدى الأخضر، تسابقني لتبث في روحي حياة جديدة. الحياة كقيادة الدراجة، لا تتوقفي عن التبديل لتحافظي على توازنك. خذي نفساً عميقاً، استمتعي بالطريق، وانطلقي نحو قمتك بشغف لا ينطفئ. في فوضى هذا العالم وصخبه المزدحم، تأتي الطبيعة كمعلم صامت لتخبرنا أن لكل شيء وقتاً ليزهر. الخضرة ونقاء السماء وصفاء المدى، كلها رسائل دافئة تخبر أرواحنا الطموحة: اقتطعي وقتاً للسكينة لتنطلقي بعدها بقوة نحو القمم.